لك، لأنك تستحق هذا الشماغ الذي نسجناه بعقول وقلوب وعيون وسهر. لك، لأنك تستحق هذا الشماغ الذي صنعناه بيدينا بكد وجهد وعز وفخر. لك، لأنك تستحق هذا الشماغ الذي تصدر بجودة صنعه كل الأقطار. لك، لأنك تستحق هذا النجاح الذي تحقق وانت فيه صاحب القرار. لك، لأنك تستحق هذا الشماغ، شماغ ديسار. شماغ ديسار، رمز تراثنا نصنعه بأيدينا.